لسان حال سيد مقتدى يقول لما انفارق والده لما انفارق اخوانه يقول مولاي بلكي اللي حافظ يطلع وياي برفع الايادي في الدور حتلك وين ما تسمعني هاي شريدك شريدك الخاطر تشوف ابو فاضل وين ما تسمعني ولا ياخذك الخجل يستاهل زين محمد الصدر هذا بلكي بلكي شيل راسي والقلب مو قبول جوابك ما جاي اسمعك بلكي بلكي شيل راسي والقلب بلكي طفوا عين الجل تسميهم اخ ليش لهواهم لازم انساهم عيني بعد شي يقولها روحي تنري بيهم ماتوا وما ترضى تقنع كنا بصوت واحد ها روحي تدري بيهم ماتوا روحي شلون العمر عاشرته بليلة ويوم ليلة ويوم ضيعته ضيعته يقل للوالدة كل شبيح عليك وعضالت تحكي بيك وحق ضيمك وحق ضيمك القدرته وطلع زايد بويا يا واحد ومكانك ما يجي واحد يا شهقاتي ويا نفس النازل وصاعد متتميل اش عندك بالجبد قراعد إيش عيدك بالجبيد قاعد تعال تعال بداعة عيونك الما يرضن يهدني تعال بداعة همومك الهدنك وكظني تعال من يشوفني من يشوفني من يشوفني لكن سيد مقتدى الصدر شايل لسان محمد الصدر وشجاعة محمد الصدر